كتبت كلمات بسيطة جدا. تقول هذه الكلمات: يستمر العناق بين الوقت الهارب وهذا المعبد الدافئ، وتسقط الثواني فوق حصون قباب المدينة. معبد يبحر على ركح شعراء، أرواح تلتقي عند نقطة الإبداع فيستمر صوت الشعر. تستمر أغنية تستنزف أوراق العمر المضي مستلهما لحظات راكبة، تستوقفها شاهدة تحمل كل صفات النبل والذوق والجمال، فتأخذنا إلى أرض أكثر اخضرارا فيزهر القرنفل وتكبر النجمات. شيدت لنا في قلبها معبدا للحب للوفاء، لنحتفي برقصات القصيد بترتيل قوافيه على ركح سنديانا، فنتوحد عند كل لقاء. شاهدة تكبر على يديها أشجار التوت وتزهر أشجار اللوز اسمها زهيرة بن عمار. وببساطة شديدة دون أن تتفطن لي سيدتي زهيرة، التقطنا هذه الصورة التي أتيت بها. ربي فرحك كم سيكون الله سلام. قبولات قبولات تصفيقة. وقف شوي مدام. سي تري جولي تري جولي مدام. كذلك سيدتي تصفيق عبد الله قبولات اخرى. هذه من وقتي، يعني من وقتي انا. ما اروعكن. ربي يفضلك. لا شكرا. انت باقه تورد. اذا سأبدأ قراءتي بقصيد من ديواني الثاني صمت كصلواتي المفقودة، ثم أقرأ من ديواني الثالث القادم على مهل ومضبوط. إله سر لي، أتمدد كخيوط فجر في وجه الصمت، كموعد يتهاوى كلما أينعت حواسي بالهذيان. ها أنا أتهاطل على بقايا العبير فراشة عاشقة للرحيق، حيث يرتعش اللون على رفات الوتر متفاوت الزرقة متموج البياض. كان وهج اللمعان صادما حين امتدت من الإطار أصابع ثائرة على جمود اللوحة، شاخصة كمرآة تسربت منها طلاسم السحرة. أستنشق رائحة بخور أعلن تمرده في الأرجاء، وأجلس في شغف الانتظار مع غائب كلما طالع خارطتي تاه عني. الآن لي رغبة البكاء في يتمي. أنا أغنية من نصف الضياع، لي شيء يشبه ستارة أعيتها لعبة الريح حيث طاعت التسبيح في محرابي حبيبي. نصف قمر يباغتني عند احتضار الضوء، حتما ستعبث الساعة بموعدنا، حتما سيتوقف الوقت عند اللقاء. كل صمت كل سراب أجيء زنبقة عابقة بالورد، أجيء براءة بللت عرائسها ثم رقصت وحدها هناك في طرف الطفولة. هناك في طرف الطفولة ها أنا أخون كل بروفيلاتي،
أسترق النظر إلى صوتك، أحتضن لهفتي وأغرق في مشهد عناق خيالي. أكونك رجلا من كرتون ملون، كان يوما علبة فاخرة ضاع محتواها في غمرة نسيان. لم يعود ذلك الشارع عابسا حين نلتقي، الشمس حاضرة تتقن تركيبة الألوان. هناك أفق، هناك تشكيلات غرائبية تكبر، بيوت تطير نحو السماء، غزلان بيضاء ترعى حشائش السحاب، أيقونات تلبس أزرارها، هذيانات أخرى تنتمي إلى مكعبات وتجريد، وبيكاسو يستلذ إيقاعات عاشقة. ما زال الموعد يرتب هندامه للقائنا، أكاد ألحق نبضه ذلك المتسارع مثلي تماما حين أغلق لونا وأختلس نظرة على امرأة قابعة في لوحة آخر الرواق. أصير سيدتي زهيرة موناليزا جديدة لحبيب زجاجي يرسم ضفائر على الماء فتفيض هالات وقصائد. غريب، غريب أنت أيها زجاجي حين يهوي المساء وتجيء عذروات الليل بأغاني الدهشة تتجلى شعاعا كمسيح على ترتيل نشيد فيرجيني. لصبايا بين أصابعهن كتاب العاشقين المقدس، هناك تبدو كإله أمون، توزع بركاتك على البؤساء، تقيهم رياح العواصف الراكزة نحو أكواخهم، ثم تعتكف قلعتك داخل الإطار. أكوابك مطرحة، ألوانك تسكر، وشهوتك أبدية الجنون. هل لي الآن أن أغني مثل ساحرة في وثنية قديمة؟ هل لي أن أعود من آخر الأسطورة تسبقني النشوة قبل الاحتراق؟ ها أنت هنا قبل الموعد بعمر ودمعتين، تفتح صدرك حتى الامتلاء، تستعجل الخطى، تهرع نحوك آلاف الجنيات، وتحت قدميك في أسفل اللوحة مراتع للغزلان، بحيرات للبجع، غابات لذئاب حلت عليها لعنة الرعاة. يا سيد العطور القديمة، يا طيفك، يا أنا لك، خطب القماش بالجنون، أضفت كيبة مباغتة للماء للشفق، وأنا أعدك بالوصول من الجهة المقابلة للموعد لننصهر معا في نقطة فراغ. سأقرأ ومذاتي التي عندنا القادم إن شاء الله. خلينا نقول ومضت عاشقة. سنفترش النسيان ونمضي لعلنا نغرق الأرض توتا وحنانا. سأرقص هذه الليلة أفك ضفائري للجنون لعلي أنت أقترفك غرقا. بينما كان المطر يلامس أفواه الأشجار كانت عيناك تبللان بالقبلات. حبيبي أنا، حبيبي قصيد كرتوني ملون سقط في الماء في الذات. رائعة. حين أردت أن أواري سوءة عشقي، لم تكفني أوراق التوت كلها. برافو. ارتديت الشذا، وزعته وردا تلتقطه أصابعك. تعال، لا أحد يشبهه، فكل النساء أنا. حلو. لم أرسم صورتي على الموج حين ضمن البحر
كنت أحصي عدد اليمامات البيضاء على فمي. القبلة عشب طبي للشفاء. أخشى أن يتوقف الليل فجأة فتكتشف كم نجمة نامت على شفتي. نتمدد الآن فالليل عاشق بلا حدقة. ما أروع أن نزهر في العشق ونمشي بلا طريق وحدنا سنحدد علامات التوقف. لم نجد الوقت لكي نرتقى الموجة في السماء. كنا نصنع جزيرة للقطط الضائعة. لن أعود وما لن أعود. قد راودتني شهوة الليل فسقطت. حين عانقها كان يضم الطيفة الأولى في داخله. والله دي خيانة. خيانة فكرية. ما زال يدون رغبته على ثغرها المرتعش في صميم لقائه. نسي اتقان قبلاته. حلو. احلاها ومضات. كمل ومضات ونرجع بقتي. اي مرحبا. شيء ما عاجز عن النوم. ذلك الاشتهاء الفاضح في عينيه. ومضى اخرى حين سكب شهوته الاخيرة. لم تكن اصابعه آثمة. اللحظات التي أمهلتنا لحظات قبل الغرق لم تكن سوى مشاعر مالحة. اللحظة التي ضمتنا فجأة فاضت من إناء الكون. اللحظات بيننا شموع تذوب كلما توغلنا. سألته كيف للمطر أن يسقط قبلاته على الشجرة العارية. أجابها لأن الشجرة تهز جميع أغصانها. حين تمددنا ظلالا تحت النخيل لم يكن هناك سوانا ثمرا يتساقط. سنظل الآن على قيد العشق نؤسس وطنا جديدا للجنون. تعال. لا مش لازم تعبر إلي. أنت تعبر إلي فأعبر من عينيك وأمضي. دمعة ثقبت الوسادة ففاض السرير وردا. حين جلس على ضفاف العشق لم يكن هناك سوى طائرين يقلدان قبلتهما. القبلات التي ارتسمت على قميص نومها كانت تتساقط من حبل الغسيل في الصباحين. القبلات التي ارتسمت على قميص نومها كانت تتساقط من حبل الغسيل في الصباح. حين سيدي يسوف حين عاد في آخر الليل عاشقا كانت شفتاها تعدان ما علق في قميصه من خيانات. قبل أن يتم كتابة قصيدته على ثغرها فرت يمامتان من صدرها خائفتين. سيجارة التي أطفأها قبل قليل اشتعلت مثلها في غرفة النوم.
قارة بحلو قارب وحكيت وأختم ببعض المحطات. لم أكن أعد خيباتي، كنت أبتسم لذكرى أعدتها محطة ما. المحطة التي استحالت في الليل الطويل موالا حزينا، عشقتها الأرصفة. لا شيء يشبهني الآن سوى محطة وحيدة تواسيني من بعيد. لن أسأل المحطات عن آخر مسافر ترك حقيبة دموعه وحيدة، فقد سوف أسأل أين ذهب الوداع. كم يلزمك من وقت أيتها المحطة للاحتفاء بمواسم اللقاء؟ أين يذهب الطريق حين تئن حقائب السفر والمحطات تحجبها الدموع؟ وأختم به، تنكرني تلك المحطات، لا أحد في انتظاري. جميل، واو جميل جدا.